كلنا بنعمل محشي، مفيش بيت في مصر ما بيعملش المحشي، بس سبحان الله تروحي عند ناس تاكلي محشي تلاقي طعمه مميز كده وريحته جايبه اخر الشارع، وناس تانية مجرد رز وصلصه ملفوفه بقى في خضار، ملفوفه في كرنب، على حسب يعني انتي عامله نوع المحشي ايه. النهارده تعالوا اوريكم تسبيكه المحشي اللي انا بعملها. دي تسبيكه المحشي دي انا متعلماها من والدتي، ربنا يديها الصحه يا رب، وكل سنه وهي طيبه. تاني حاجة، محدش كان عندي المحشي خالص إلا لما شكر فيه جدا وقال عاملاه ازاي وطعمه مميز قوي وحلو. اللي ما يعرفنيش أنا سميرة وده مطبخي. يا ريت لو أول مرة تشوفيني تشتركي في قناتي، ولو استفدتي أي حاجة من الفيديو بتاعي يا ريت لايك وشير للفيديو، ونسمي